ازيكم عاملين ايه؟ قبل ما نبدا الفيديو مش تعملوا لايك سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل حاجه جديده بنزلها، وخشوا على الفيسبوك على البيج عندي اسمها مريم محمد ارت وورك، هتلاقوا كل الاخبار بنزلها هناك. اعملوا فولو البيج هتعجبكم جدا، اخبار القناه كلها هناك. خشوا واعملوا لايك للبيج. بعد كده خشوا على الانستجرام عندي، اعملوا له فولو على الانستجرام، بنزل ستوريز جميله جدا وبنزل بوستس جميله جدا هتعجبكم جدا جدا. فيديو النهارده عباره عن قراءه الكومنتات. يلا نبدا نقرا. اول كومنت نزهة زين. اول كومنت بيقول رسمه جميله، اشكرك جدا. تاني كومنت من محمد جاد بيقول جميل ونجوم، اشكرك جدا. من منوعات هشام، السلام عليكم ورحمه الله، تحيه اختي بالتوفيق ان شاء الله، جزاك الله خير، بشكرك جدا جدا جدا. من كومنتات من فيديو كيف تلوين انمي. الكومنت اللي بعده من سعد كاتب قناة ام يوسف بالتوفيق اختي، اشكرك جدا. الكومنت اللي بعده انا السعد كاتب قناة شهوات ام يوسف، تمنينا لك توفيق، اشكرك جدا يا انس. دلوقتي هنقرا كومنتات فيديو رسم انمي. اول كومنت بيقول اشياء جميلة اختي بالتوفيق، اشكرك. قصة ناس. تاني كومنت بالتوفيق، اشكرك. نور الهدى قناة تستحق المشاهدة بالتوفيق، اشكرك جدا. ما شاء الله عليك، اشكرك. سي برافو، اشكرك. اشكركم يا جماعة جدا جدا على الكومنتات الجميلة جدا دي، بجد بحبكم جدا. نور احمد جميل جدا، اشكرك. ندى جمال بالتوفيق، اشكرك ايضا. دلوقتي هنقرا كومنتات فيديو كيف ترسم قلب كوري متذبذب بسهولة. يلا نبدأ. الكومنت الاول من ميسيس نوها ماث تيتشر. خشوا يا جماعة اعملوا سبسكرايب للقناة دي، اي حد عنده عايز يفهم شرح الماث او اي حاجة من الحاجات دي يخش على القناة دي، قناة ماث. كاتبة رائع، اشكرك بجد يا جماعة، اشكركم على الكومنتات الجميلة دي. ودلوقتي هسيبكم تقروا انتوا الكومنتات وبعد كده هرجع لكم تاني.
بجد يا جماعة الكومنتات كلها جميلة جدا، بس مش هلحق اقرا كل الكومنتات عشان وقت الفيديو. بس بجد اشكركم على الكومنتات الجميلة دي كلها. وبس كده، اتمنى تكونوا شفتوا مشاهدة جميلة. اتمنى منكم تعملوا لايك وسبسكرايب للفيديو. وبس كده، سلام.